يا شو مالك مخشبه كده ليه؟ قلت لك ماليش مزاج الليله وانت اللي قفشت. قفشت قفشت ده ايه؟ يلا يلا ده ايه؟ بقول لك ماليش مزاج الليله. هو ايه؟ هي دي اخر ليله ولا ايه؟ يا شو مالك؟ ماليش ما عنديش مزاج وبلاش فضايح بقى. فضايح؟ فضايح دي ايه؟ حقي وحق انا كمان يا اخويا انه يبقى بكيفي. طب وايه اللي مش جايب كيفك يا شو؟ جتتي مولعه نار مش طايقه نفسي فيها حاجه دي مولعه. مولعه ايه ده؟ انا حاسس انك انت لسه طالعه من الثلاجه دلوقتي. بقول لك ايه، انجزي مفيش وقت. يلا انجزي يا اخويا. اذا كان على تمن الحبايه اديهولك. حبايه ايه وتمن حبايه ايه؟ انا بجيبها بالعافيه وعلى تمنها. وبعدين انا بعمل ده كله ليه؟ ما عشانك مره تقولي لي انا ما باخدش حقي، ولما اجي اديك حقك تقولي لي ماليش مزاج. يا راجل انت عايز تعملها لنا هو الليله الليله دي؟ هو في ايه؟ ما حرام عليك بقى وعديها، بلاش تتخنها. بقول لك ماليش مزاج يا معلم. شو شكلك كده ما بقيتيش تحبيني زي الاول. يا لهوي شوف بقول ايه يقول ايه الراجل. يا راجل حرام عليك مش كده. طب خلاص. مش طايقه نفسي. حرام عليك. خلاص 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 شو براحتك شوقك اهو كده يا معلم يا صاحب توكيل المزاج في البر كله. بس انا كده مش عارفه انام. طب خديني في حضنك حتى.